وهاي يرثها في المرحوم الله يرحمه أبو سالم عبد الله بن ذيبان سامحه. أقول يالله بلطف منك ربي وسمحان. سمحان. للي جوارك صار وتشوف حاله. تشوف حاله. عبدك ضعيف ويرتجي منك غفران، ولا له سوى رحمتك يا ذا الجلالة. جلالة. داخل عليك ومن ترجاك ما هان، ويا من تلبي من وما من يلبي من تعنى وساله. تلطف بن ذيبان يا عالي الشان، وتسكنه روض مديم ظلاله. آمين آمين يا رب العالمين. تلطف بن ذيبان يا عالي الشان، وتسكنه روض مديم ظلاله، ويعيش في الجنة مخلد وفرحان، يورد على نهر مصفى زلاله. زلاله. آمين. مع الصحابة والرسل وأهل الإيمان في جنة خضراء وغفران فاله، ويحسن عزام له خوي وجيران. عقبه ويجعل البركة في عياله. آمين. ولا تنقطع دعوة عياله والأحسان دام الحياة وتنحسب من أعماله. من أعماله. وفي الآخرة ترجح بالأحسان ميزان، من دعوة محب وسابج أخصاله، ما حد غث ولا شكا منه إنسان، له ملتقى طيب ونعدل أمثاله. والطيب ما يفنى على مر الأزمان، واللي ذكره واللي ذكر طاريك كل دعاله. كل دعاله والله. والحمد لا أكل حال وما كان عن نعمة الإسلام عقب الضلالة. ودين الهدى ما في شك ونقصان، للبشر أجمع وانتشاره دلالة. والكل في الإسلام أخوة وسيان، والأكرام بالتقوى وكثر اليمالة. هذا وصلوا عد ما بات ذنان على النبي والصحب من عقب آله. عقب آله عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على نبي محمد. والله إن شاء الله يرحم بن ذيبان رحمة واسعة، ويدخل إن شاء الله فسيح جناته. آمين.